السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة شيوات أم يوسف. أول حاجة غادي نخليكم تسمعوا القرمشة. اليوم إن شاء الله جيت غنقترح عليكم مسمنات تيجيو رائعين. صراحة تيوجدوا بواحد العجين اللي رائع مقرمش، وفي نفس الوقت تيجي هشيش، مورقين، وحتى الحشوة اقتصادية ولذيذة كيف ما لاحظتوا. غادي تيجيو مورقين البنات، وتيجيو هشاشين، تيجيو لذاذين بزاف. نتمنى البنات يعجبكم هذا لا فيديو ديال اليوم، وما تنسوش تخليو لي لايك والاشتراك في القناه باش يوصلكم جديد القناه ديالي. هادشي كامل فضلا وليس امرا. انا غادي ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. اول حاجه غادي ناخذ واحد القصعه او واحد الاناء اللي غادي نديرو فيه 500 غرام ديال الدقيق الابيض، و200 غرام ديال دقيق الفينو. غادي نحتاجو الملح على حسب الذوق، وواحد ساشيه ديال خميره حلوى من فئه 8 غرام، تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال السكر سنيده على حسب اللون. بالنسبه للماء، الماء غادي يكون بارد لان ما عندنا لا خميره فوريه لا والو. المهم البنات كيف ما قلت لكم من قبل، غادي نعجن هاد العجين غير بالماء البارد. غادي نعجنها مزيان، غادي ندلكها. خاص القوام ديالها ما يكونش مرخوف بزاف وما يكونش قاصح في نفس الوقت. القوام ديال المسمنات بحال المسمن اللي تنصاوبوه العادي في المقله. المهم هنا غادي نعجن العجين ديالي كيف ما تلاحظوا، وغادي ندلكها مزيان على هذا الشكل. من بعد ما غادي ندلكها غادي ندهنها بالزيت المائده، وغادي نغطي عليها بالسلوفان، وغادي نخليها جانبا ترتاح ليا مزيان باش تعطيني واحد النتيجه مرضيه. المهم هنا البنات كيف ما لاحظتوا راه دلكتها، غادي ندهنها، غادي نغطيها ونخليها جانبا، وغادي ندوز مباشره باش غادي نصاوب الحشوه ديالي. بالنسبه للبنات للحشوه، حشوه تتبقى على حسب اللي موجود عندك في الدار. اي حاجه موجوده عندك في الدار غتقدري تستعمليها. انا هنا خديت واحد البصيله اللي غتكون كبيره شويه، درتها في المقيله، شلطتها غير بيدي، ما درت لها شوار لا والو. المهم درت عليها زيت المائده، شعلت البوطه، غادي نضيف ليها المليحه وشويه ديال الثوم غبره. الا كان عندكم الثوم حبه تقدروا تحكوا واحد جوج حبات. المهم هنايا غادي ندير الثوم، غادي ندير مليحه، غادي نضيف شويه ديال الفلفله، تقريبا واحد الفلفله مقطعه حمراء. هنا انا تنديرها الصراحه البنات تنديرها في الكونجيلاتور، ملي تتكون الثمن مناسب في السوق تنجيب بها بكثره، تنقطعها ونديرها في الكونجيلاتور تتنفعني في الحشوات. المهم كيف ما لاحظتوا هنايا غادي ندير واحد الخيزوه حتى هي محكوكه، كورجيت محكوك. دخلوا الوليدات ديالكم الخضره حتى في الحشوات، ما غيديوش عليها. هنايا عندي واحد تقريبا واحد 250 غرام ديال الكفته، كتعدي حتى هي في الكونجيلاتور كيف ما لاحظتوا راه مجمده. غنضيف التوابل، السكنجبير، الخرقوم البلدي، شويه البزار، الفلفل الاحمر اللي ضروري. صافي البنات، وغادي نخلي هاد الحشوه ديالي تشحر ليا مزيان حتى تطلق ليا ديك الكفته وتشحر ليا مزيان كيف ما غادي تلاحظوا معايا في الصوره. المهم كيف ما لاحظتوا حشوه اقتصاديه وزوينه في نفس الوقت. كيف ما لاحظتوا هنايا تشحرت ليا مزيان وطابت ليا الحشوه. غادي نضيف ليها كلمسه اخيره، شويه القزبر والمعدنوس، ونطفي عليها البوطه. كيف ما لاحظتوا القزبر والمعدنوس في الاخر تيعطي واحد لوغو زوين، تيبقى بالمذاق ديالو حتى تطفوا الحشوه. اي حشوه كانت عندكم عاد ديروا القزبر والمعدنوس في الاخر. المهم البنات هنا مشى لي واحد المقطع باش غادي ناخذ العجين وغادي نكورها كويرات صغارين على شكل مسمنات، بحال الطريقه اللي غنديروا بها المسمن او الرغيفات. المهم هنا غادي نحتاج زيت المائده، وغادي نحتاج حتى الزبده ديال البواطه باش غادي نورق هاد المسمنات. بالنسبه للطريقه ديالهم ديال الخدمه، تنورقهم عادي بحال المسمنات اللي تنطيبهم في المقله. تنطلق العجين ديالي كيف ما لاحظتوا العجينه ساهله، تتعاون في الطريقه ديال التورق ديالها. تنورقها مزيان وتندهنها بالزبده وتنطويها عادي بحال اللي تنطوي المسمنات عاديين، بحال اللي غادي نطيبهم في المقله على هذا الشكل. الطريقه ديال المسمن العاديه، وغادي نبقى مستمره انا بهذه الكيفيه حتى نكمل المسمنات كاملين اللي عندي كلهم، نورقهم على هذا الشكل ونحطهم جانبا. وعاد ندوز باش غادي نشكل المسمنات اللي غندير فيهم الحشوه وغندخلهم للفرن. طريقه جد سهله صراحه. هاد المسمنات ما تياخذوش الوقت
وتيجيو زوينين، تيجيو رائعين. وهاد العجينه خاصها تولي عندكم معتمده، كيف ما عندي انا معتمده. تقدر دير بها بسيطلات صغارين، تقدر ديري بها جميع انواع المسمنات المحشيه اللي غديري في الفرن في اي طريقه وفي اي شكل. صراحه النتيجه تتجي عندهم تتجي مرضيه بهذا العجين. المهم كيف ما لاحظتوا الطريقه جد سهله. غادي نديرها عن طريق مسمنات عاديين مورقين ونحطهم جانبا، وغادي نبقى مستمره انا بهذه الكيفيه حتى نسالي المسمنات اللي عندي كاملين او الكويرات اللي عندي كاملين. ما شاء الله. بالنسبه لهاد آه المقدار ديال الدقيق، 6 كيلو ديال الدقيق الابيض و200 غرام ديال دقيق الفينو، تتعطي تقريبا تقريبا واحد 15 مسمنه بهذا الشكل. يعني تبارك الله راه فيها الخير والبركه. المهم كيف ما لاحظتوا انا غادي نبقى مستمره بهذه الكيفيه من بعد ما ساليتهم كاملين ورقتهم كاملين. كيف ما لاحظتوا شوفوا العجينه كيفاش دايره. هذه الحشوه من بعد ما بردت ليا تماما كيف ما لاحظتوا راه ناشفه، حشوه جات زوينه بزاف. وبالنسبه للعجين كيف ما تلاحظوا باش تعرفوا العجين ديال المسمن راه ناجح، كله تيكون فقاعات، كله تيكون فيهم واحد الفقاعات مهويين. عرفوا راه العجين زوينه كيف ما لاحظتوا تتجي فقاعات بحال النفيفيخات. المهم البنات هنايا غادي نورق المسمنه بحال بغيت نطيبها في المقله. غنورقها على شكل مربع على هذا الشكل كيف ما لاحظتوا معايا. غادي نحاول نبسطها مزيان وغادي ندير فيها الحشوه صافي البنات. وغادي نجمع الاطراف ديالها كيف ما تلاحظوا في الصوره. الطريقه جيت سهله. وغادي نثبتها بواحد الزيتونه كحله او غادي ندير واحد الطريف ديال الفلفله، المهم اللي متواجد عندكم. وغادي نبقى مستمره. بالنسبه للعجين، العجين تتساعد لان العجين صراحه مطاطيه زوينه بالطريقه ديال الخدمه. المهم غادي نبقى مستمره انا بهذه الكيفيه. طريقه جد سهله. ما تكثروش الحشوه بزاف باش ما تخرجش لكم من الجناب، ديروا غير القياس تقريبا واحد المعلقه كبيره صافي. وغتنجمع المسمنات ديالي على هذا الشكل، تنجمع لهم الاطراف ديالهم الاولين الاطراف ديالهم الثانيين وتنثبتهم بواحد الزيتونه وتنستفهم في الطاوه ديال الفرن. بالنسبه للدهن غادي ناخذ واحد المح ديال البيضه، غنضيف ليه شويه ديال الفلفل الاحمر باش يجيونا محمرين كاملين تيجيو زوينين مقرمشين. المهم غادي ندهنهم كاملين بهاد الخلطه ديال مح بيضه والفلفل الاحمر. وغادي ندخلهم الفرن مباشره، الفرن اللي غادي يكون سخون على درجه تقريبا 250. غادي ندخلهم غادي يطيبوا ليا من تحت ومن بعد غادي نحمرهم من الفوق وغادي نقدمهم لكم بالصحه والسلامه، بالصحه والراحه. صافي البنات هادشي اللي كاين. بالنسبه لهاد المسمنات راه تيجيو زوينين البنات، تيجيو كلهم مقرمشين رطبين. صراحه عجبوا لي الوليدات ملي جاو من المدرسه لقاوهم موجودين عجبوهم في الكوتي وجاو صراحه اكثر من رائعين. المهم انا غادي نبقى مستمره بهذه الكيفيه حتى ندهن كل المسمنات اللي عندي وندخلهم الفرن ومن بعد ما يطيبوا غادي نعاودو نتلاقى. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم من بعد ما خرجتهم من الفرن. صراحه تيجيو زوينين تيشهيو مقرمشين البنات. تيجيو محمرين بهذيك الخلطه اللي دهنتها بيهم الملح ديال البيضاء والفلفل الاحمر. كيف ما لاحظتوا راه تيجيو كلهم محمرين ومقرمشين في نفس الوقت. وكيف ما لاحظتوا راه في العضه او في الماكله تيجيو هشاشين. المهم البنات كيف ما لاحظتوا راه مقرمشين. غادي تجربوهم وتردوا عليا الخبر، ونتمنى هاد الوصفه تعجبكم وغير جربوها على ضمانتي. صراحه تجي زوينه بزاف. هنا انا غادي نحل لكم وحده من الوسط باش تشوفوا سر القرمشه. كيف ما وريتكم في اول فيديو راه سمعتوا القرمشه تجي واحد القرمشه اللي زوينه. بالنسبه للحشوه جات لذيذه لذيذه البنات الوسط. كلهم هما سخانين صراحه تيجيو زوينين بزاف وبالصحه والراحه. نتمنى هاد الوصفه ديال اليوم البنات تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما لاحظتوا راه تيجيو محمرين لا من التحت لا من الفوق. المهم هنا انا غادي نقطع معكم وحده باش غادي تشوفوها من الوسط. وتنتمنى هاد لا فيديو تنال الاعجاب ديالكم. ونتمنى هاد الوصفه ديال اليوم تجربوها وتردوا عليا الخبر في لي كومونتير
كيف ما لاحظتوا. شوفوا البنات الحشوه كيفاش تتجي، والعجين كيفاش تتجي مورقه صراحه، وتتجي مقرمشه مقرمشه، ما نذكروش على القرمشه. واللذه ديال الحشوه جات زوينه بزاف. المهم البنات نتمنى تجربوا هاد الوصفه وتخليوا لي كيف ما قلت لكم في لي كومونتير. ونتمنى هاد لا فيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا بزاف على المتابعه. اسمحوا لي الا كنت طولت عليكم، تنبغي نشرح لكم كلشي بالتفصيل باش كلشي تنجح لي الوصفه، لانها وصفه الصراحه سهله، كل شيء غادي تنجح لي ان شاء الله باذن الله. الان البنات غادي نخليكم في امان الله، دمتم في رعايه الله وحفظه، مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.